سلام. Alors, on commence avec la première partie concernant l'électrolyse. Donc, هذا l'exercice ديال 2018 فيه deux parties. On a fait trois ديال les parties. 2018. خدموا لي 2018. On commence donc. Donc, la première partie, l'électrolyse d'un composé ionique. Donc, électrolyse d'un composé ionique. Le bromure de plomb. Donc, la première partie, on réalise l'électrolyse de bromure de plomb, Pb, de plus de Br moins. Donc, on dit l'électrolyse ديال هاد solution. Donc, pour faire l'électrolyse de cette solution, on fait quoi? Donc, à haute température par un générateur fournissant un courant. Donc, خاصنا واحد générateur كيعطينا واحد الكورون. Donc, عطينا واحد الكورون باش نديرو l'électrolyse. Donc, les données عندنا au cours de cette électrolyse, le métal plombe. Donc, Pb هذا métal, donc solide. كنقرا هادشي وكنشرح لكم. Sur l'une des électrodes et au niveau de l'autre, il se forme le gaz. Donc حنا عندنا لي كوبل. شنو هما لي كوبل اللي عندنا؟ لي دوني. عندنا دو كوبل، عندنا بي دو بلس وعندنا بي سوليد هنايا. عندنا بي ار 2 غاز، هذا هو الغاز. بي ار موان. دونك هادو هما لي دوني اللي عندنا وغادي نقرا عليكم شويه بشويه وفي الاخر غنديرو نقراو الكيسيون. دونك لا بروميير كيسيون. Donnez le nom de l'électrode anode ou cathode au niveau de laquelle se forme le dibrome. Donc حاول حنا نرسمو حنايا نعطيو واحد الشيما بعدا. دونك الالكتروليز كتكون عندنا واحد الشيما نديرها هكذا. Se forme de U. ها. دونك عندنا électrode A وعندنا électrode B. وهنا عندنا واحد الجينيراتور ديال الكورون كيعطينا كورون. دونك هاد السوليسيون هنايا شنو عندي؟ في هاد السوليسيون on a deux ions. On a Pb de plus وعندنا Br moins. Donc Br moins. دونك ساهله بعدا هنا. دونك هنايا بلس، دونك الكورون كيمشي من هنا وكيدوز هنايا. دونك هنا في لوطخ كوتي عندنا لي زيليكترون. دونك اوتوماتيكمون دونك ساهله، ما عندناش ادنى مشكل. ها انت عندنا بي دو بلس وعندنا بي ار موان. دونك هنا لي زيليكترون كيجيو لهاد الالكترود. هنا لي زيليكترون.
دونك هنايا شكون هو اللي خاصينو لي زيليكترون؟ واش بي بي دو بلس ولا بي ار موان؟ شكون هو اللي خاصينو لي زيليكترون؟ بي بي دو بلس ولا بي ار موان؟ اللي خاصينو لي زيليكترون هو بي بي دو بلس. الوغ بي بي دو بلس شنو غيوقع عليه؟ دونك بي بي دو بلس شنو غيوقع عليه؟ كيمشي لهنا وكيعطينا بي بي، كيمشي لتما ويعطينا بي بي. دونك كيتكون لي هنايا بي بي، كيتكون لي هنا بي بي لان بي بي دونك بي بي دو بلس ملي غتزيد عليها واحد العدد ديال لي زيليكترونات ديال لي زيليكترون شنو غيعطينا بي بي. دونك هاد لو كوتي فيها هاد الشيء. دونك لوطخ كوتي انا كنشرح لكم علاش نجاوب على الاسئله. دونك شكون هو اللي خاصينو لي بلس؟ هنايا الكورون بلس، دونك خاصينو لي بلس هو بي ار موان دو بي ار موان. شنو غيعطينا بي ار 2. دونك فين غيكونوا لي زيليكترون؟ دونك اوتوماتيكمون لي زيليكترون غيكونوا في لوطخ كوتي، دو زيليكترون. هادو هما لي كوبل. حنا دابا غندو نقراو في لي كيسيون ندو نجاوبوا على كل واحد بحدو. دونك la première question, donc donnez le nom de l'électrode. Donc le dibrome se forme où? Se forme au niveau de l'anode ou de la cathode? Réponse. Très bien Abdou. Très bien Abdou. Donc le dibrome Br2 se forme دابا هنايا بتكون هنايا. دونك الموان شناهي؟ هي كاثود. دونك انود se forme au niveau de l'anode, se forme au niveau de l'anode. هنايا 2 électrons. كلشي معايا مزيان؟ Le dibrome se forme au niveau de l'anode لأنه في الإلكتروليز هذا كيتسمى أنود. هنايا هذا كاثود. صافي مزيان كمل. Donc le dibrome Br2 c'est un gaz se forme au niveau de l'anode. علاش؟ لأنه هذا هو اللي كنهضروا عليه. دونك هذا هو لو ديبروم سو فورم. هنا عندنا اوكسيداسيون. دونك اوكسيداسيون فين كتكون في لانود. ديما عندنا لوكسيداسيون في لانود. L'oxydation. Très bien. Deuxième question. Donc, deuxième question. لاحظوا معايا. Écrire les équations des réactions aux électrodes ainsi que l'équation bilan. Donc, deuxième question. Les équations. Au niveau هذا شنو هو؟ هذا كيتسمى كاثود. دونك الكاثود شنو فيه؟ الانود شنو فيه؟ دونك الكاثود هاي اللي فيه هي درنا اصلا قبل ما درنا هذه في الريفيزيون. دونك بي دو بلس 2 الكترون كتعطينا بي بي. دونك هنايا ريدكسيون كاثود. الانود فيه اوكسيداسيون. دونك 2 بي ار موان شنو غتعطينا؟ بي ار 2 بلس 2 électrons. هنا oxydation, هنا réduction. Donc l'équation bilan.
دونك ليكواسيون بيلون شنو غتعطينا؟ ليكواسيون بيلون غتعطينا بي بي دو بلس دو بي ار موان شنو غتعطينا؟ اوتوماتيكمون بي بي بلس بي ار 2. دابا لاحظ معايا اصلا الالكتروليز ديال هاد السوليسيون راه هي اللي عاطينا في الاول. راه لو كنت هو كيقول لك غنديروا الالكتروليز ديال بي بي دو بلس دو بي ار موان وانت في الاخر غتلقاها مقلوبه. لا لقيتها مقلوبه راه كتخربق. وحنا غنعتبروا انه كيكون عندنا غير سهم واحد، نعتبروا غير سهم واحد. علاش؟ لانه حنا كنديروا الالكتروليز دونك ماشي مشكل. هي دونك حنا اللي عندنا هي هذه اللي خدامين عليها. دونك شنو غنمشيو دابا نديرو؟ troisième question. Troisième question, on a déterminé la valeur de l'intensité I du courant électrique passant dans le circuit pendant la durée. Donc, détermine la valeur de l'intensité I. Donc, on a عطينا في les données. عطينا le plomb. Donc, on va la relation entre le plomb et N. On sait que donc on calcule delta détermination. Troisième question. Détermination de I. Donc pour déterminer I, on sait que I est Q égale à T. Et Q égale à Faraday NE fois le Faraday. Donc عندنا هاد لي دوني هنايا. دونك شنو كتعني؟ ان اي فوا دلتا تي ايغال 1 ديال لي زيليكترون فوا اف. دونك لو طابلو دافونسمون ديالنا، لو طابلو دافونسمون شنو فيه؟ دونك انا نديكم الطابلو، ندير واحد الطابلو هنايا، الطابلو دافونسمون هنا زيرو. غنخدمو غير بالاكس، بالاكس ماكس. دونك هنا غادي نجدو لو بي بي دو بلس دو بي ار موان شنو غتعطينا؟ بي بي بلس بي ار 2. واهم حاجه هي ان ديال لي زيليكترون. طري بيان. هنا عندنا ان ديال بي بي دو بلس، هنايا ان اي ديال بي ار موان، هنا ان اي ديال هادي. هنا في الاخر هنا عندنا زيرو، هنا زيرو، هنا زيرو. دونك اهم حاجه اللي خاصكم تعرفوا هي هذه اللي كاينه هنا. دونك هنا ان اي ديال بي بي موان ان اي ديال بي ار موان. هنايا شنو عندي؟ هنا وهنايا اكس وهنايا 2 اكس. علاش 2 اكس؟ لانه هنا وكانوا هما اللي اختزلت بهم. دونك 2 اكس. هذاك الشيء علاش. دونك شنو هي ان واحد لانستون اكس؟ شنو ديال لي زيليكترون فواحد لانستون اكس؟ هي 2 اكس. دونك لاحظ معايا مزيان. دونك مع واحد لانستون اكس. دونك هنايا هادي ان ديال هادي شنو كتساوي؟ شنو هي ان ديال بي بي؟ ان ديال بي بي فواحد لانستون اكس هي اكس صافي. دونك هاديك تساوي هاديك تساوي هادي. مزيانه. الوغ امبليك كو اكس شنو غتساوي؟ هي ان ديال لي زيليكترون سور 2. وهنايا اكس شحال غتساوي؟ هي ان ديال بي بي سور 1، يعني ما كايناش. دونك هذيك تساوي هذه وديك تساوي هذه. الوغ ان ديال لي زيليكترون سور 2 ايكالا ان ديال بي بي. مزيانه. الوغ ان ديال لي زيليكترون شحال كتساوي؟ هي 2 مضروبه فاش؟ في ان ديال بي بي. واش حنا عندنا ان ديال بي بي؟ لا، ولكن عاطينا ان ديال بي بي، عاطينا ام ديال بي بي، وعندنا لا ماس مولير دو بي بي. الوغ حنا لقينا ان. دونك هذه اللي كاينه هنا غنغومبلاسيو بها هنايا. غنقولوا ان الوغ دونك هذه ان امبليك كو اي فوا دلتا تي
إيكالا 2 فوا ام ديال بي بي على ام ديال بي بي فاش مضروبة في الفاراداي. الوغ انا باغي اي، الوغ اي باغي اي دونك هي 2 ام بي بي فوا اف سور دلتا تي فوا ام ديال بي بي. هاهما عندنا هادو. الوغ ابليكاسيون نيميريك. شناهي الدراري شناهي؟ كاليتي. دابا مزيان الدراري. كاليتي كاليتي كاليتي. الوغ كاليتي كاليتي كاليتي. الوغ نشوفو كاليتي دابا مزيانة. اوكي هادي كنديروها ديما الدراري ما عندناش شي مشكل. دونك اي شحال غتساوي جوج لا ماس ديال بي بي. شحال لا ماس ديال بي بي؟ لا ماس ديال بي بي دونك لا ماس ديال بي بي هي 20 فاصل. نشوف هنا في لي دوني ديال ليكزارسيس هي 207. دونك 2 فوا ام ديال بي بي 207 فاصلة جوج مضروبة في 96500 كلشي على دلتا تي اللي هي شحال من سكوند. عندنا دلتا تي ما عندناش هي هذيك دلتا تي. نشوف شحال عندي. دلتا تي 3600 راهي 3600 سكوند مضروبة فاش في ام ديال البلومبية 207 فاصلة جوج. اما لا ماس ديالو هي 20.72 20.72 دونك 20.72 عاد شفتها مزيان. يلا خويا عطينا لابليكاسيون نيميريك. عبدو عطينا لابليكاسيون نيميريك. شحال من امبير؟ عطينا لابليكاسيون شوف شحال من امبير الله يرضي عليك باش ندوزو للدوزيام بارتي اللي فيها داكشي اللي درنا. شحال هادي؟ فيها الدوزاج. ماشي الدوزاج فيها الدوزاج. عطينا لابليكاسيون خويا عبدو. 5.36 طراي بيان. شكون ما فهمش هاد لابارتي الله يرضي عليك باش ندوزو الكاتريام كيسيون. Donc la quatrième question. On veut déterminer le volume. Donc le volume du gaz. Le volume du gaz du brome. How? Donc شنو غنمشيو نديرو عاوتاني؟ On sait que on déterminant le volume du BR2. طراي بيان محمد ناصر. اذا هنا غنحطو الفوليوم ديال هذا. دونك شنو هي بعدا لا كونتيتي دو ماتيير اون فونكسيون ديال الفوليوم. دونك لا كونتيتي دو ماتيير بي ار 2 نحطوها بعدا باش نحتاجوها. دونك هي في ديال بي ار 2 سور في ام. دونك هذه اللي كنعرفو. دونك حنا خاصنا هاد ان نمشيو نجبدو هاد ان ونجبدو في. دونك اون سي كو اي فوا دلتا تي égale à combien 1 ديال لي زيليكترون فوا اف. ساهله. غنمشيو دابا للطابلو. الطابلو فيه اللغز فيه كل شيء. انا خويا تعال عطينا الطابلو الله يرضي عليك. شنو هي لا كونتيتي دو ماتيير ديال بي ار 2؟ 1 ديال بي ار 2 حتى هي اكس و 1 ديال لي زيليكترون شحال كتساوي من طابلو 2 اكس. هادي مع هادي شنو غتعطينا؟ اكس شنو كتساوي؟ هي 1 ديال بي ار 2 ها هي نيت. وهذه شنو غتساوي 1 ديال لي زيليكترون كتساوي اكس اولا 1 ديال لي زيليكترون باغيين اكس. انا باغي اكس
دونك إكس هي أن ديال لي زيليكترون سور دو، هادي كتساوي هادي. ألوغ أن ديال لي زيليكترون شنو كتساوي؟ جوج أن ديال بي إغ دو. صافي، غنمشي نعوض هادي بأن ديال لي زيليكترون هنايا، في الآخر غتولي عندي إي فوا دلتا تي شنو كتساوي؟ كتساوي دو فوا أن ديال بي إغ دو فوا الفاراداي. وهادي شنا هي؟ هي شنو؟ هي في ديال بي إغ دو سور في ام. إذا إي فوا دلتا تي. إذا راهم عندنا هادو صافي، في الآخر غنمشي نجبد في ديال بي إغ دو اللي هي إي فوا دلتا تي فوا في ام لو تو سور دو فوا اف. ما فهمش حاجه الدراري يقول لي ما فهمش باش نعاود ليه، ماشي مشكل. هادشي اللي درناه خدمناه في العادي. دونك هاد الالكتروليز راه هو مهم، شدوها صاحبي. راه ماشي تقول ما عنديش صافي، واخا ما عندكش راه خويا يقدر ما يكونش عندك، ولكن راه عندك لي كونكور، عندك من بعد القرايه في سواء قرايتي في شي ايكول ولا قرايتي في الميديسين ولا درتي اي حاجه. المهم نتوما بالنسبه للتكنيك راه ما كاينش عندكم الميديسين. دونك قرايتي شي لي كلاس بريبا، راه ما يمكنش انك تدخل لي كلاس بريبا والدراري عارفين الالكتروليز وانت ما عارفوش، تبقى مبوقل كتشوف فيهم. دونك هنا هادشي علاش نقول لك انا اي حاجه درتيها في الدماغ ديالك راه مهمه. اي راه هي النيت، هي اللي لقيتي 5.36 مضروبه في دلتا تي اللي هي 3600 مضروبه في في ام اللي هي 70.5، كلشي نقسمو على جوج فوا 96500. الوغ الفوليوم ديال البروم اللي غادي يطلع، يعني الغاز اللي غيتكون ليا هو شحال؟ حسبوا لي الدراري الله يرضي عليكم، شحال من لتر؟ شحال من لتر؟ عبدو الدراري 7.04 تخيل بيان 7.04 لتر. طري بون طرافاي مزيان. دونك اون باس على دوزيام بارشي. شكون ما فهمش ليا الالكتروليز دابا غنمشيو لدوزيام بارشي. دونك غنمشيو لدوزيام بارشي، وقبل ما ندير الدوزيام بارشي نعطيو واحد الغابيل بالزربه ديال 10 دقائق ولا 6 دقائق فيه لي غولاسيون كاملين، ولا حنا غادي نبداو خدامين ليكزارسيس في نفس الوقت ندير غابيل ماشي مشكل. صافي معايا شكون ما فهمش الدراري 7.04 مزيانه مزيان محمد مزيان. عطينا خويا قول لي شكون ما فهمش شي حاجه. ناصر مزيان. انس فينا هو انس؟ كاين انس ناصر؟ واش كلشي مزيان انس؟ واش هادشي اللي كندير فيه معقول؟ دونك سالوح لكم لا كوريكسيون ماشي مهم، خاصكم تكونوا فاهمين هادشي. دونك لا مزيان انس. ها الاولى، ها الثانيه، ها الثانيه هي، ها الثالثه. راه نمشيو دابا الرابعه. دابا غنمشيو لا دوزيام بارتي. Deuxième page, عندنا étude de quelques réactions de l'acide lactique. Donc il y a بزاف ديال الهضره. إذا الرياكسيون دو لاسيد دوزيام بارتي فيها هي دو شوز، ولكن حنا غنكتشفوا غير بالاولى لانه الثانيه ما عندناش، الثاني باقي ما وصلناش ليها، باقي لنا حتى الدرس الاخر ديال الشيمي مازال ما وصلنا ليها. دونك نقتصروا بدوزيام بارتي. لا بارتي 1 هي اللي غنخدموها اللي فيها دوزاج. الا حاولوا تتبعوا معايا واش متبعين معايا ولا لا. Donc toutes les mesures sont effectuées à 25 degrés. Alors on représente l'acide lactique CH3. Donc l'acide lactique ها هو هذا. Donc CH3 ياك CHOH
COOH هذا اسيد لاكتيك. دابا هذا كامل غادي نمثلوه ب AH، يعني غنبقاو نهضروا اللاكتيك هو AH. دونك غنبدا. دونك هذا هو AH، الباز ديالو شناهي هي A-. دونك هذا هو لاسيد وهذا الباز صافي. لا كونستونت داسيديتي، دونك لا كونستونت داسيديتي يعني كا ديال هاد الكوبل يعني AH A- شحال كتساوي؟ هي 10 أس ناقص 3.9. دونك عندنا واحد الطابلو في الزون دو فيراج دو كيلكو انديكاتور كولوري. دونك الزون دو فيراج غادي نحسبوها وغادي نحسبوا واحد البي اش وغادي نرجعوا لديك الزون دو فيراج. دونك اون دوز دونك اون دوز يعني دوزاج. دونك دوزاج شنو غادي ندير؟ اون دوز le volume VA égale à 15 ml d'une solution aqueuse SA d'acide lactique AH de concentration molaire CA. دونك هنا عندنا اون دوز يعني باغي نديرو الدوزاج ديالاش، باغي نديرو الدوزاج ديالاش. كنا باغي نديرو الدوزاج ديالاش هنا. ها هو ندير لكم واحد ليكسبليكاسيون. هنا دوزاج كيكون عندنا واحد البيشي اولا هنا واحد البيوغيت. هنا كيكون عندي واحد البيشي. هنا عندي اجيتاتور مانيتيك، اجيتاتور مانيتيك. هنا كيكون عندنا بيشي مزيان. هاد البيشي شنو فيه؟ فيه الاش، فيه لاسيد لاكتيك هو اللي باغي نديرو ليه الدوزاج. باش غنديرو الدوزاج الا كان اسيد اوتوماتيكمون هنايا غنديرو الدوزاج ب اش او موان، ب اش او موان. دونك اللي كتهمني هي اش او موان. دونك عندنا هيدروكسيد دو صوديوم. دونك هنايا غتكون عندي اش او موان هي اللي باغي انايا. دونك اش او موان هنا هاد الاش او موان غتفاعل ليا مع الباز مع لاسيد هادي. دونك هذا راه فاز اصلا. دونك انا كما قلت لكم هنا اش او موان عقل عليها فاز، وبالنسبه ل H3O+ اعتبروا اسيد ديما. دونك on passe à la première question. Donc la première question, donc 1. Donc عطينا l'équation de la réaction. L'équation de la réaction. Réaction. L'équation de la réaction. Donc شنو اللي غيتفاعل لي؟ عندي AH يعني لاسيد معامل مع اش او موان. دونك بما انها هذه عندي هنا تيتراج ولا دوزاج، دونك عندي فلاش واحد لانه لا رياكسيون دو دوزاج هي توتال. دونك هنا اش هي هنا ا موان، باش يكون عندي اش او موان شنو غيكون عندي هنايا اش دو زو. دونك هذه هي ليكواسيون دو لا رياكسيون. 1 2 1 2 عندكم دابا نتوما عطيوني VBE les coordonnées du point d'équivalence. les coordonnées حاولوا تلقاوهم لي الدراري. les coordonnées du point d'équivalence. عطينا لي البوان ديكيفالونس الدراري. لي كوردوني ديالها عندنا في بي او اي بي اش او. دونك شنو هما لي كوردوني ديالها؟ شوف لي في بي او شحال كتساوي؟ 10 راهي بيان. و بي اش او شحال؟ 8 راهي بيان عبدو. دونك هادو هما لي كوردوني. الوغ دابا ندوزو ل 1 3. دونك 1 3
1,3. Calculer la concentration Ca de la solution SA. Oui. On calcule Ca, la concentration de l'acide. Concentration de AH. لا ديما عبدو ديما نهار نمشي ان شاء الله ديما اخويا كلشي كيكون باين ما كاين العين دي تقدر ما ديرش انت هذاك الطون من الضغواط ما تقدر ما ترسموش انت كاع بعينك تخرج بعينك كيكون باين. اوكي خويا دابا غادي ندوزو للسي ا. دونك شنو هي لا ريلاسيون ديكيفالونس ا ليكيفالونس on a CA fois VA égale à CB fois VBE. Alors CA égale à combien? Il est CB, donc CB fois VBE, le tout sur H sur VA. Application numérique. Donc CA شحال غتساوي لي الدراري؟ عطينا CA شحال؟ CB, on a la concentration CB في l'exercice 3 fois 10 à la puissance moins 2 fois VBE هي اللي لقيتي هي 10 مليلتر. هذه مليلتر و VA بمليلتر. الوغ شنو غادي نلقاو VB عندنا مليلتر حتى هي 10 ولا لا هنا VA شحال في l'exercice ماشي 10 في الاول 15 دونك 15 مليلتر. هنا في 10 أس ناقص 3 وهنا في 10 أس ناقص 3 باش نحولوها للتر ولكن غتمشي. عطينا السي ا شحال غتساوي في الاخر؟ الوغ سي ا ايغال كومبيان الدراري؟ عطينا غولاسيون ديكيفالونس. دونك ا ليكيفالونس اون ا سي ا في ا. علاش هاد خرجت لي سي ا في ا كتساوي سي بي فوا في بي او؟ علاش؟ لانه il n'y a pas de coefficient stoichiométrique. راه الا كانوا عندي لي كويفيسيون ستوكيوميتريك راه غتكون هضره اخرى. راه كيدخل باغ اكزومبل دوك لي كويفيسيون هنايا. Alors 20 fois 10 à la puissance moins 3. Il y a 2 fois 10 à la puissance moins 2 mol par litre. C'est la relation, c'est la concentration de l'acide lactique. Alors on passe. Très bien. 2 fois 10 à la puissance moins 2. ماشي moins 3. هذيك moins 3 راه 20. Donc moins 2. 1/4. Alors 1/4. صافي مزيان. Voilà, moins 2 c'est مزيان. Très bien. Donc on passe. Donc 1/4. Choisir en justifiant l'indicateur coloré. Donc شنو هو l'indicateur coloré؟ On a pH est comprise. Donc la valeur de pH est comprise entre 7,2 et 8,8. Donc نمشيو لهذاك الطابلو فين كاين هاد الانترفال؟ فين كاين هاد الانترفال الدراري؟ فين كاين؟ عطوني لو نون ديال لانديكاتور كولوري. alors l'indicateur
coloré. Alors l'indicateur coloré شنو هو ADK pour repérer. Alors repérer l'équivalence شنو هو et rouge de crézol. Très bien. Rouge de crézol. صافي. علاش؟ لانه عندي بي اش ايكالا 8. هي اللي لقينا بي اش او ايكالا 8. روج دو. كمل. سير اخويا. تري بيان. روج دو فرفاراتش. سير 1,5. Donc, il a trouvé le rapport. Trouver le rapport AH. On trouve le rapport A- sur AH. عطيونا اخويا. عطينا بعدا لا غولاسيون. عطينا لا غولاسيون اللي غتبداو بها. كاين لا غولاسيون ولا quelle est la relation entre PH et PKA et log de AH ou la A- ou AH. عطينا la relation بينات هاد les trois. On sait que شنو كنعرف؟ On sait que pH égale à combien? pKa moins log de A- sur AH. Donc on a besoin de rapport. Alors, implique que log de A- sur AH égale à combien? Il est pKa moins pH. هنا pKa moins pH. ولا pH moins pKa. pH moins pKa هنا plus. هنا plus pH moins pH pH moins pK. Alors هي هذه donc pH égale à pKa plus log ديال هذه. donc pH هذيك راه PKa الا بغينا نكتبوا PKa هي البي اش موان لوغ ديال هذيك. داكشي علاش. دونك هنا عندنا الغلاسيون ديالنا على هذا الشكل. دونك اللوغ ديال هذه دونك هنا شنو البي اش موان PKa. دونك انا باغي نحيد اللوغ غندير 10 10 على بويسونس. الوغ هي غيبقى لي ا موان سور ا اش شنو كتساوي 10 على بويسونس بي اش موان بي كا. في الاخر غتبقى لي دي ا موان على ا اش على ا اش شنو كتساوي هي 10 على بويسونس بي اش مضروبه فاش في 10 على بويسونس موان بي كا. دونك هاد 10 على بويسونس موان بي كا اشنا هي؟ دونك في الاخر غنلقى ان ا موان سور ا اش شنو غتساوي لي في الاخر هي هادي شنا هي كا. دونك هي كا فاش مضروبه في 10 اس بي اش. الوغ في الاخر غندير ابليكاسيون نيميريك غنلقى ان ا موان سور ا اش
شنو كتساوي؟ الكا شحال هي؟ في ليكزارسيس عاطينا اللي هي 10 أس ناقص 3.9. 10 أس ناقص 3.9. 10 أس ناقص 3.9 فاش مضروبة في 10 أس بي اش اللي هي 8. الوغ في الاخر شنو غادي نلقى؟ حسب لي هادي عبدو شحال، حسب لي هادي شحال الله يرضي عليك. شحال عبدو؟ نعطينا. لا راه عندك عاود حسب عاود. هي هذيك تقريبا شحال هي؟ 1.26 في 10 أس 4. دونك عطينا عبدو، قول لي دابا شنو الغومارك ديالنا. ها انت هنا عندنا ا موان سور ا اش كي داير هذا سوبيريور ا 1 implique que a moins supérieur à h implique que l'espèce prédominante est à moins اللي هو الباز. صافي دومينونس دو باز. très bien. صافي مزيان. دونك هذه هي لا دوزيام بارتي 1.5. صافي هذه الاخرى باقي موصلناش ليها. دونك غنحبسو حتى لهنا في هذه، غندوزو للدوزيام. صافي دوزيام ديال 2019. الوغ اون باس. دونك كنشوفو نشلوحهم لكم. دونك الواحد جوج 3 ها هما 2018.
2018 3 4 ها 4 بدا من هنا 5 كده 2018 4 2018 دونك ندوزو الدراري ندوزو هذا ديال دو صافي كومونتير باش نعرفوا ندوزو ولا بلاتي تتنقلوا هذا الشيء ولا شنو ديروا. المهم غنلوح لكم هذا الشيء كامل لي كيسيون. يلا عطونا لي كيسيون. شكون ما فهمش شي حاجه اللي ما فهمش ليا شي حاجه الدراري اون باس. كومونتير الدراري واش اللايف باقي طالع عليكم؟ واش كلشي مزيان؟ سي كان باقي مزيان ندوزو ل 2018 ولا نخليو حتى لغدا؟ اش بان لكم؟ 2019 الوغ هذا هو ليكزامان 2018 ديال الشيمي اللي خدمناه. كان في لا بروميير بارتي كونسيرنون ليلكتروليز اي لا دوزيام بارتي كونسيرنون الدوزاج d'un acide par hydroxyde de sodium. qualité. الوغ الدراري باس واتساب ونكملوا. الله يرضي عليكم تشوفوا هذا الشيء. المهم هي لا كوريكسيون هي هذه. الكاليتي غتكون غير الكونيكسيون شويه. شكرا خويا احمد الله يحفظك شكرا. دونك اون باس الدراري اون باس واتساب. المهم حتى لغدا ان شاء الله غيكون عندنا. المهم حتى لغدا ان شاء الله غنديروا لا كوريكسيون ديال 2019. الله ييسر امور. مزيان هادشي بعدا الا شديتوا ليا هادشي مزيان. الله يجعل البركه. دقه تنكملوا هادشي.